ملحمة من أقوى معارك المسلمين، وأول الفتوح الإسلامية في بلاد الفرس، من أعظم خطط خالد بن الوليد لسحق آلاف المقاتلين من الفرس. الشرارة اللي قضت على الدولة الساسانية، سحق الإمبراطورية الفارسية، ملحمة ذات السلاسل. بعد وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام ارتد عن الإسلام أغلب الجزيرة العربية، وكانت حروب الردة والحملات العسكرية اللي قام بيها المسلمين على كل القبائل اللي ارتدت بقيادة أبو بكر رضي الله عنه عبارة عن أفضل إعداد لجيش المسلمين لأقوى الفتوحات الإسلامية القادمة، لأن الدولة الإسلامية في الوقت ده كانت واقعة بين فكين أقوى دولتين في العالم، الإمبراطورية الفارسية الساسانية من ناحية الشرق في العراق وإيران، وإمبراطورية الروم الصليبية من ناحية الشمال بأرض الشام. وكان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه بيفضل القتال في جبهة الشام عن العراق، لكن في النهاية استقر مع الصحابة إنهم يبدأوا بفتح بلاد فارس الأول بسبب قوتهم الكبيرة وكمان كفرهم الأصلي، لأنهم كانوا مجوس بيعبدوا النار على عكس الروم اللي هم أهل كتاب. وبعد إخضاع المرتدين في شرق الجزيرة العربية على حدود العراق اللي بيحكمها الفرس، اتحرك البطل المسلم المثنى بن حارثة بفرقته ناحية الشمال عشان يحارب الفرس ويقضي عليهم وعلى حلفائهم من حكام العرب، الحكام اللي هم شجعوا القبائل العربية إنها ترتد عن الإسلام بعد وفاة الرسول الكريم. انطلق المثنى ووصل لمصب نهري دجلة والفرات، وقدر يشن غارات كتيرة على الفرس في منطقة الأبلة. ولما وصلت الأخبار دي للخليفة أبو بكر الصديق سأل عن حال المثنى، فأثنى عليه قيس بن عاصم المنقري. وفي آخر سنة 11 هجريا اتحرك سيدنا المثنى وراح للمدينة المنورة عشان يقابل الخليفة أبو بكر الصديق بنفسه، وكلمه عن الوضع المتأزم اللي بتعيشه الفرس وإن الإمبراطورية بتاعتهم ضعيفة في العراق، وطلب منه يأمروا على مسلمين قومه عشان يحارب بيهم الفرس في العراق، فعينوا على قبيلة بني بكر. وقدر المثنى إنه يجمع 2000 مقاتل ورجع عشان يكمل غاراته على الفرس. بعد فترة استقرت شبه الجزيرة العربية للإسلام وتم القضاء على المرتدين فيها نهائيا، ويقرر سيدنا أبو بكر إنه يبعت الجيوش للعراق عشان يفتح بلاد فارس. فبعت رسالة لسيدنا خالد بن الوليد اللي كان في اليمامة بعد ما انتهى من حرب المرتدين وقضى عليهم، وأمروا بالتحرك بجيشه من المتطوعين فقط، وما يجبرش حد عشان يضمن إن إسلامه صحيح، وما يضمش أي حد ارتد بعد وفاة الرسول. وأمروا يتحرك بالجيش لجنوب غرب العراق ويقاتل الفرس لحد ما يوصل للحيرة. وبعت رسالة تانية القائد ما يقلش أهمية عن سيدنا خالد، وهو عياض بن غنم الفهري، وأمره أنه يهاجم الفرس من ناحية الشمال تحديدا مدينة المصيغ لحد ما يوصل للحيرة عشان يتقابل هو وسيدنا خالد هناك. سيدنا أبو بكر عشان يشجع القائدين على الفتك بالفرس قال لهم اللي يوصل ويفتح منطقة الحيرة الأول هيكون هو الأمير على كل جيوش العراق. ذكاء سيدنا أبو بكر ما وقفش عند الحد ده هيظهر بشكل أكبر في الخطة التانية، وهو إنه بيحاول يضلل جيش الفرس، لأن الوقت اللي هيهاجم فيه المثنى منطقة الأبلة هيبعت جيشين مختلفين من الشمال ومن الجنوب، وهيشتت بيهم قوات الفرس في كل الجبهات. وبعد ما يضعفهم ويقضي عليهم وهم متفرقين هتجتمع كل الجيوش في منطقة الحيرة المهمة جدا، لأنها جنب مدينة المدائن عاصمة الفرس، وبسقوطها يبقى سيطر على غرب نهر الفرات بالكامل. وقدر سيدنا خالد يجمع 2000 مقاتل من اليمامة، وبعت سيدنا أبو بكر الأربع قادة في العراق وأمرهم الانضمام بجيشهم، وكان 8000 مقاتل تحت لواء خالد بن الوليد لما يوصل لمنطقة الأبلة، وكان منهم المثنى بن حارثة. وأمر سيدنا أبو بكر خالد بن الوليد إنه يجمع كل اللي يقدر عليه من المسلمين في طريقه، وانطلقت فرسان سيدنا خالد بن الوليد في شبه الجزيرة العربية، وخلال أسابيع جمعت 10,000 مقاتل كانوا مستعدين وجاهزين عشان يزحفوا ناحية بلاد الفرس. وبعد اجتماع الجيش سيدنا خالد وضع الخطة وقسم الجيش ل3 فرق قبل ما يتحرك، وأمر كل فرقة إنها تتحرك ورا التانية بمسيرة يوم كامل عشان تاخد حريتها في الحركة، ووقت ما يعوز يجمعهم يقدر يجمعهم بسهولة. وتحركت الكتائب المسلمة باتجاه مدينة الأبلة
اللي كانت ميناء الفرس الوحيد على الخليج العربي، وكل إمدادات الفرس العسكرية كانت بتيجي عن طريق نفس الميناء. حاكم الأبولة وقتها كان أمير فارسي اسمه هرمز، وكانت رتبته كبيرة في الإمبراطورية الفارسية، واللي بالمناسبة مضيق هرمز اتسمى على اسمه بعد كده. هرمز ده كان أمير شرير ومتكبر وبيكره الإسلام والمسلمين كره شديد، فبعت له سيدنا خالد بن الوليد رسالة بيوصف فيها جنود الإسلام وقال له: أما بعد فأسلم تسلم، أو اعتقد لنفسك ولقومك الذمة وأقرر بالجزية، وإلا فلا تلومن إلا نفسك، فقد جئتك بقوم يحبون الموت كما تحبون الحياة. هرمز وقتها استشاط غضبه من الرسالة، اغرب عن وجهي قبل أن نضرب عنقك. هيا! وأصر إنه ينتقم من المسلمين، وجهز جيش بلغ عدده 20,000 مقاتل، واتحرك بجيشه لمدينة كاظمة القريبة من الأبلة، واللي كان لازم المسلمين يستريحوا فيها الأول عشان يقدروا يوصلوا لمدينة الأبلة. هرمز من الآخر كان عاوز يفاجئ المسلمين ويقطع عليهم الطريق، وفعلا يستقر بجيشه في جنوب مدينة كاظمة، ونظم الصفوف وقسمهم لميمنة وميسرة ومقدمة. وعلى عادة الفرس وقتها في أي حرب، قام هرمز بربط سلاسل بين الجنود عشان يستميتوا في القتال ومحدش فيهم يقدر يهرب، وعلشان كده اتسمت المعركة بذات السلاسل. ودلوقتي هرمز بقى مستني جيش المسلمين عشان يفاجئهم بجاهزية قوات الفرس، لكنه فضل منتظر لفترة كبيرة وجيش المسلمين ما قربش ناحية كاظمة أصلا. اتعجب هرمز وبقى في حيرة من أمره لحد ما توصل له الأخبار من العيون والجواسيس إن المسلمين ما تحركوش أصلا باتجاه كاظمة، ولكن اتحركوا باتجاه مدينة الحفير. ودي كانت حيلة ذكية جدا من سيدنا خالد بن الوليد، لأنه كان عارف تسليح الفرس وأعدادهم كويس، وإن الدروع بتغطي جسمهم كله حتى الإيد والرجل، وكان فاهم إن جيوش الفرس متميزة في القتال اللي بيكون بأعداد والتحامات كبيرة بسبب الدروع الصلبة والأعداد الضخمة. وعلشان يتغلب على كل المميزات دي قرر يضربهم في نقطة ضعفهم، وهي إنهم بيتحركوا بصعوبة شديدة، وكمان السلاسل اللي الجنود مربوطين بيها، فكان صعب جدا يتحركوا من مدينة للتانية. وده طبعا على عكس جيش المسلمين اللي بيتميز بالخفة والسرعة على الخيول والجمال، ويقدر يسافر مسافات طويلة في وقت قصير. وبرغم قلة أعداد المسلمين، لكن القائد الحكيم خالد بن الوليد قدر يستخدم كل مميزات المسلمين وضرب بيها الكفار في مقتل، وخدع الفرس وأقنعهم إنه هيمر من كاظمة عشان يسبقوا هرمز وجيشه لهناك. لكن سيدنا خالد اتجه لمدينة الحفير وقابل باقي جيوش المسلمين هناك، واللي الخليفة أمرهم إنهم ينضموا للواء سيدنا خالد عشان يوصل عدد المسلمين ل 18,000 مقاتل. بعد الخدعة الذكية لسيدنا خالد، هرمز اتجنن على الآخر وكان خايف على القاعدة العسكرية للفرس في الأبلة، فاضطر إنه يتحرك بسرعة شديدة عشان يقابل المسلمين في الحفير. وده طبعا عمل إرهاق بدني كبير على الفرس، لأن أعدادهم كبيرة ودروعهم وأسلحتهم تقيلة، وكمان ماشيين بسرعة في تضاريس صعبة. ولما وصلوا لمدينة الحفير كانوا تعبوا على الآخر، وده اللي كان سيدنا خالد بيخطط ليه، إنهم يوصلوا مرهقين وفريسة سهلة للصيد. وبرغم تعب الفرس في طريقهم للحفير، لما وصلوا لقوها فاضية من أي جيش، لأن المسلمين اتقابلوا عندها وانسحبوا على طول واتحركوا من طريق مختلف على مدينة كاظمة. ففكر هرمز إنه وصل قبل المسلمين، وعلى طول نظم جيشه استعدادا للحرب. بعد فترة الكشافة قالت له إن المسلمين غيروا رأيهم ورايحين على مدينة كاظمة حاليا. تخيل إن سيدنا خالد لما قسم المسلمين لثلاث كتائب خلى تحركهم أسرع من فرسان الكشافة بتوع الفرس عشان يستنزف جيشهم الضخم قبل الحرب ويخليهم يدوروا عليه في كل البلاد لحد ما يتعبوا. هرمز لما شاف تخطيط سيدنا خالد اتجنن على الآخر، وقال للجيش اتحركوا على كاظمة تاني عشان نحارب المسلمين فيها بدل الحفير ونقضي عليهم بعيد خالص عن الأبلة. طبعا الفرس تعبوا تاني في طريقهم لكاظمة ووصلوا هم منهكين على الآخر، ومع ذلك هرمز ما سابهمش ياخدوا نفسهم وقال لهم نظموا الصفوف من جديد، وربط الجنود الأمامية بسلاسل حديد قوية عشان محدش يقدر يخترق الجيش من قدام، وكمان عشان يكونوا جنود فدائية. وقبل ما يحصل أي صدام مع المسلمين، بعت هرمز رسالة لكسرى ملك الفرس وشرح له فيها البهدلة اللي حصلت للجيش، فبعت له إمدادات كبيرة بقيادة قاران بن قرباص، لكن عشان تدافع عن مدينة الأبلة فقط في حالة لو هرمز خسر من المسلمين، لأن مدينة الأبلة كانت مهمة جدا عند كسرى، حتى أهم من هرمز والجنود اللي معاه. بداية المعركة. ولأن أهل مكة أضرب شعبها، كان الفرس حافظين أرض العراق كويس وقدروا يسيطروا على منابع المياه وخلوا نهر الفرات في ظهرهم عشان يمنعوا المسلمين من استخدامه. لكن سبحان الله القائل في كتابه: ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين، لأن الأمر ده أشعل حمية المسلمين ضد الكفار وخلى عندهم حماس إنهم يوصلوا للمية بأي طريقة. فخطب سيدنا خالد بن الوليد فيهم عشان يرفع من روحهم المعنوية وقال لهم: ألا انزلوا وحطوا رحالكم، فلعمر الله لا يصيرن الماء لأصبر الفريقين وأكرم الجندين.
ويتجلى نصر الله وتثبيت الجند المؤمنين، وينزل المطر بفضل الله على معسكر المسلمين، ويشرب كل الجنود لحد ما يرتووا. وكان المسلمين معسكرين قريب من الكفار، وبمجرد وصول الفرس بدأوا يتحركوا على طول عشان ما يلحقوش ياخدوا نفسهم ولا يرتاحوا. وقسم سيدنا خالد المسلمين لقلب وجناحين، وكانت الميمنة بقيادة عاصم بن عمر التميمي، والميسرة بقيادة عدي بن حاتم الطائي، وكان القلب تحت قيادة سيدنا خالد بن الوليد. أما هرمز فقسم جيشه القلب وجناحين، ووضع قائد على الميمنة وقائد على الميسرة، وكان بيقود القلب بنفسه. وفي شهر محرم سنة 12 هجريا يتقابل الجيشين وجها لوجه في أرض المعركة. وعلى عادة الحروب وقتها تبدأ المعركة بمبارزة بين القادة، ويخرج هرمز بكل كبرياء للمبارزة. فليخرج لي أمركم. لكن مش من شجاعته المفرطة إنه يطلب المبارزة من سيدنا خالد بن الوليد اللي عمره ما اتهزم في مبارزة طول حياته، لا قبل ولا بعد الإسلام. لكن هرمز كان مدبر خيانة ومكيدة للقائد المسلم، وجهز فرسان أقوياء في أول الصفوف عشان يقتحموا المبارزة ويغدروا بخالد بن الوليد. وخرج ليه سيدنا خالد وبدأ القتال. ومع اشتداد المبارزة بالسيوف بين الطرفين أصبح القتال صعب جدا على هرمز، فاقترح على سيدنا خالد إن هم يتصارعوا بدون سيوف عشان يحسموا القتال بسرعة. وأدرك هرمز إنه مش ند لسيدنا خالد، فأشار للفرسان بتوعه بالهجوم فورا. ومن كتر الدوشة في أرض المعركة سيدنا خالد محسش إن في جنود بتقرب منه وهو بدون سلاح أو درع، وهرمز كان بين إيديه. بس كان في قائد تاني مراقب المشهد كويس، وهو القعقاع بن عمرو التميمي. وقبل ما حد من المسلمين ياخد باله من اللي حصل، كان القعقاع انطلق بسرعة البرق وفتك ب3 من مجموعة الغدر قبل ما يحسوا إن في حد بيقرب منه. انقض على الباقيين وقتلهم كلهم، وأجهز خالد بن الوليد على هرمز وذبحوا زي النعاج بالظبط. وعلت أصوات المسلمين بالتكبير، واتكسرت معنويات الفرس بسبب مقتل القائد الخائن، وأصبحوا مشتتين بدون قائد. وعلى طول يؤمر سيدنا خالد المسلمين بالهجوم. وكر المسلمين على الكفار كر الأسود للانتقام من الغدر اللي عملوه. وبرغم استبسال المسلمين في القتال، لكن الفرس حاولوا انهم يستردوا عزيمتهم المكسورة من خلال عددهم الكبير وتسليحهم الضخم. وده خلى القتال صعب جدا على المسلمين، لان الفرس كانوا بيحاربوا في كتلة واحدة وبيحاولوا ما يتفرقوش بسبب السلاسل. وبعد فترة من القتال الصعب على الطرفين تظهر عبقرية سيدنا خالد من جديد، وبدأ التعب والإعياء يصيب الفرس لأنهم كانوا منهكين من الانتقال من بلد للتانية. وبفضل الله تقع أعداد كبيرة من الصفوف الأمامية، وتعجز كل الجنود اللي حواليها لأنهم كانوا مربوطين مع بعض بالسلاسل. فيحاول قائد الميمنة والميسرة للفرس إنهم ينقذوا الموقف بأي طريقة، ويأمروا الميمنة والميسرة بالرجوع للخلف. لكن المسلمين كانوا ليهم بالمرصاد وفضلوا وراهم وما سابوهمش يرتاحوا، وده خلى كل الجنود اللي في الخلف تخاف وتهرب من أرض المعركة، وسابوا الجنود المربوطة بالسلاسل لمصيرهم. وبقى المربوطين بالسلاسل فريسة سهلة للمسلمين، وبدأوا يدبحوهم واحد ورا التاني. وهرب قائد الميمنة والميسرة وبقية الجنود وراحوا يحتموا في مدينة الأبلة. وقبل الليل ما يخيم على المكان، كان المسلمين خلصوا على الآلاف من الفرس وقضوا على كل الجنود في أرض كاظمة. وانتهت المعركة بانتصار ساحق للمسلمين، وكانت خسائر المسلمين تكاد لا تذكر، في حين ان الفرس اتقتل منهم الآلاف بما فيهم قائدهم هرمز. وبفضل الله تعالى ثم عبقرية سيف الله المسلول اتسطرت أول معارك الفتوحات الإسلامية بالنصر ضد الفرس، أقوى إمبراطورية في الشرق. طبعا المعارك مع الفرس ما وقفتش عند كده، لأن مدينة الأبلة كانت الهدف اللي سيدنا أبو بكر أمرهم بفتحها، وفيه جيوش قوية بتدافع عنها بقيادة قران بن قرباس اللي أرسله كسرى عشان يدافع عن مدينة الأبلة. ولما وصل اللي باقي من جيش هرمز للأبلة كانوا في حالة صعبة جدا من الهزيمة ومرعوبين وشكلهم يفزع أي حد. وانضموا لجيش قران في الأبلة وحكوا ليه عن اللي شافوه في المعركة، فخاف قران واترعب من مواجهة المسلمين، وأصر إنه يخرج ويقابلهم بره المدينة عشان ما يقدروش يوصلوا للحيرة، وقابلهم عند منطقة المزار واللي هيسطر فيها المسلمين بقيادة خالد بن الوليد ملحمة جديدة من كسر الفرس وإذلالهم، وتاريخ عظيم من أمجاد المسلمين هنكمله في الحلقات الجاية إن شاء الله.
فرحمة الله على خالد بن الوليد وعلى جميع الفاتحين. فتخيل الفاتحين المسلمين تعبوا قد ايه عشان يوصلوا لنا الدين ده بكل سهولة، وتخيل احنا بنتعب قد ايه عشان نوصل لك التاريخ ده بشكل اسهل. فما تنساش تدعم معانا باللايك والشير، ولو كنت على اليوتيوب دوس اشتراك وفعل الجرس عشان تتابع حلقات الباش مؤرخ. ونشوفكم في فتح جديد. سلام.